المتتبعين ديالي، السلام عليكم. كي درتو؟ لاباس عليكم؟ ياك كلشي هاني؟ ياك نتوما على خير؟ كنتمناو يا سيدي ربي ان الاحوال ديالكم تكون بخير وعلى خير وتكونوا في صحة جيدة ان شاء الله. واللي مريض الله يعافيه، اللي ما مريضش الله يبعد عليه المرض يا سيدي ربي. ياك نتوما كلشي لاباس عليكم؟ ياك هانيه عندكم؟ ولله الحمد. الله يسهل عليكم ما صعاب، الله يخلي لكم صحيحتكم. راه بكم باش وصلت هذا الشيء، وبكم ان شاء الله الرحمن الرحيم غادي نزيدوا لقدام. وزيدوا دعموني، زيدوا في الاشتراكات باش العائلة ديالنا ان شاء الله الرحمن الرحيم تزيد تكبر والقناة ديالي تبان ان شاء الله. بيهز علينا هذا البلاء ان شاء الله والوباء يا مولانا. هادشي اللي غادي نطلبوا من سيدي ربي، والله يرحمنا والله يسقينا بشي شتيوه ان شاء الله يا سيدي ربي. واليوم ان شاء الله غادي نمشي نجيب دوك العواد اللي قطعنا انا وتهامي لتحت. غادي نمشي ندي quatre-quatre ان شاء الله، غادي ندي quatre-quatre باش نجيب دوك العواد. راه قال لي تهامي ودي سيري جيبيهم، راه هو ما سالاش راه كيحرات. وها انا غادي نمشي ان شاء الله باش نجيبهم. غادي ندي الحماره ولا باش نجيبو ان شاء الله العواد. ها هي ديال الحماره حاشاكم، هذه هي quatre-quatre ديال التهامي. غنمشيو نجيبو العواد حيت قال لي تهامي راه غدا غادي تكون الشتا ان شاء الله الرحمن الرحيم. هانتوما غادي نمشي نجيب العواد ندخلهم لسميتو الكوري باش ما يفزقوش. راه فاش كيفزقوا ما كيبغيوش يشعلوا لنا. احنا غادي نمشيو نجيبهم ان شاء الله بالحماره. دابا غادي نمشي نجيب دوك العواد اللي قطعنا حيت تامي ما سالاش، راه هو كي سميتو كيحرت الهيهات. قال لي غير سيري سيري نتيا جيبيهم، الا قديتي بقى تهزي غير شوية بشوية. ايوا انا غادي نمشي نجيبهم حيت خفت لا نجلس حتى الغدا وطيح الشتا، يعني ما كاينش اللي غيعاونهم لي وغادي يتقالوا بالماء. داكشي باش غادي نجيبهم دابا. اتامي هاي انت خداسي خيك الشيطان امش ترزم دير بحال داك دوز نعاونيه. قلت لتامي لا طلقتي البهايم بكري اجي عاوننا باش نجيبو دوك القراطي الكبار، يعني دوك القراطي ما غاديش نقد انا نهزهم حيت هما تقال بزاف. را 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 صح حتى هاد الحماره ما بغاتش تزيد، والدراري راه سارحين النعاج. قلت لهم اجيو ضربوا لي حاشاكم الحماره، قالوا لي يا ماما راه حنا سرحنا. را را فزعما الواد فاش كاينين دوك سميتهم، الواد فاش كاينين دوك القراطي ديال سميتو ديال العواد. انا غادي نمشي نجيبهم دابا ان شاء الله. هادو هما القراطي اللي قطعنا، غادي نحاول نهزهم بالحماره. شا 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 هاد الكبار غادي نخليهم حتى يجي التهامي باش يعاونهم لي. شا فزعما هاد العواد راه يابسين، هاد العواد راه يابسين وخفاف، فهما ما تقاليش. شا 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 لبنى لبنى. ابر من عاد. شا شا. ايوا التهامي قالك ما سالاش يجي، قالك غير سيري نتيا، حيت هو كما شفتوا راه كيزرع ديك الارض، راه بقى له شي شوية وكيزرعها، قالك اودي غادي نزرعها. ايوا راه خليتو، دابا جيت انا باش نهز هاد العواد باش ما يفسكوش. صافي خليهم انا بنا، خليهم، خلي نعاش. شا شا انا غديت شا. بركة بركة على هاد الحماره حتى نعاود دير نجيو نهزو ديك هادوها، يعني غادي تبقى واحد الهزة ان شاء الله، هزه وحده اللي غادي تبقى في هادو. غادي نمشيو دابا نوصلوا هادو للدار ان شاء الله. يلا معايا باش نوصلوهم للدار. راه راه شا الرزق الرزق الراه سيري للدار، يلا راه. يلا هرا. يعني هاد العود غادي نديهم للدار ونقولوا لداك السيد اللي كيقطع دوك بالموتور باش يطلع للدار يقطعوهم لنا ان شاء الله الرحمن الرحيم. راه راه حيد حيد شحيد حيد حيد هي حيد هي حيد راه راه. احنا وصلنا. متتبعين ديالي والله الا سخفت، يعني راه ما شرجتش هاد العواد حتى دازت عليا التماره، وداك الراجل قالك ما يجيش راه بغا يزرع، خاف الشتا لا تشدلو الارض ما مزروعاش، وها هو داك دابا كيزرعها. ايوا راه حنا كلفنا بالعواد نجيبوهم، وراه عيينا الصراحة الله عيينا، داك ال cadeau خرجوا فينا بالطول والعرض. الشباب كما قلت لكم غادي يخرج فيا وما جا حتى يعاودنا غير نحيدوهم. خديجة بسم الله كنتي ديك الشباب. وعيني السلام بعدين المشاهدين. المشاهدين السلام عليكم، ما يتعلم لاباس شوية الصح لاباس، كلشي بخير وعلى خير، الله يعطينا المال هنا، الله يجيب شي روية ان شاء الله. حنا كنجمعوا العوادات ندفنوا. قالك تيجمع العواد، تيجمع شي عواد فين راه هو كيحرث البلاد، قالك خاف لا تشدلو الشتا البلاد ما مزروعاش. كما قلت لكم داك ال cadeau راه خرجوا فيا بالطول والعرض، جيبي يا خدوج العواد. واش انا ربي نقد نهز دوك القراطي؟ راه كما قلت لكم هاد السيد كيتعدى عليا. ايوا غير نتعاونوا على الوقت وصافي، راك عارفه خديجة الا كون نسالي كاع ولا كون عندي باش نحرث التاكتور راه ما تضربي لا التماره. السيد ما لقيتيش شي سيد يطوع ديخ يزرع لك. ايوا باش ما كاينش ما تدخلوهمش الكوري لهنا. ايوا خليني راحتي بعدا. سير جمعيهم، ما خصكش تمشي تروح معاهم تطرح، راه باش نقدر انا نهزهم. شا راه والله ما لحتهم، ها المشاهدين كاع شاهدين، راه ما لحتهم غير التماره. ايوا سي باش ما كاين شي باش ما كاين. ان شاء الله نكون الوالد. ايوا دابا ما غاديش تمشي معنا نجيبو دوك القراطي؟ راه باقي ليا شي تيسيره قيمة تيشان تيسيره دغدين. ايوا الدوخ دغينا غاسيخفين ومال راه العيلة دمعه. واخا انا خلصينا ال cadeau وصافي. ايوا غاسي مهبرتو. ايوا سمعتو قالك مهبرد الوقت، اش غادي مهبر؟ ايوا غير سير سير الله يعاونك، سير انا غادي نمشيو نعيط لعبد القادر. لا ايوا خصك بعدا تشدني هذا حتى نركب. شا شا خصني نركب. ديك مسكين غير الزغر الزغر. لا الزغر الزغر. بلاش ركب. كيف ما تقدر واخا لا لا لا. احنا نمشيو نجيبو دوك القراط اللي باقيين، ها هو قال لك ما مساليش، وغادي نعطي له خبز للخدامه. الراه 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 الدجاجة فين وصلت؟ والله الا جات حتى لهنا. تمارة وشي مكان حتى l'assurance ما كاينش. والله الا طاحت شي قبطه ولا شي حاجة راه هزك الماء. شاه. شا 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 نقرب شوية الحماره راه. هات يلا راه هانتوما دابا راه جبنا دوك سميتهم الغلاط، يعني غادي يبقاو لي واحد جوج فياجات اخرين. يعني راه قطعنا على جوج جوايه، قطعنا من هاد الجهة وقطعنا عاوتاني من الجهة التحتانيه. ايوا غادي نمشيو نجمعوهم قبل ما تجي الشتا ان شاء الله. راه ايوا كنتمناو من هذا الراجل يجي يعاوننا الا هداه الله. ايوا قالك راه بغى يحرث، يعني راه مشى عليه حال باش يسالي. ايوا قالك حتى الا جات الشتا تلقى بعدا الارض مزروعة. ايوا هو خلانا بوحدنا كنضربو هنايا التماره. ايوا الله يهديه. هذا ما كان. راه راه حتى هاد كتستاهل الصراحة الله. انا دابا غادي نخويها اللي هي في ديك القنت باش نعاود ديك نمشي نعمر ان شاء الله. هانتوما الطبيعة زوينة الصراحة الله. انا كيعجبني فاش كنجي لهنايا وكنجلس. ها هي دي. عبد القادر مشى ولو النعاج، ها هو داك تيهرب. مشى ولو النعاج. هذا كتحي. يلاه شدي دابا انت من ديك الجهة، انا نلف العواد من هنا. ماما هاي دي القطة ديالي. يلاه غير شدي من هنا، شدي شدي. هادي تقل هادو. شدي من تما، شدي شدي من هنا، شدي تما بركي هاكا. أفا جات تفارقي مع الماء، شادو بنا الماء. ايوا واش لقيت هاد العمان هذا؟ عاد تفارقي مع الواد. ايوا قالت لبنى مشات تغسل، كانت بغات تعوم في الواد. راه العشية هادي والماء بارد حتى الصيف ان شاء الله. اجي يلا. الرق الرزي الرق شا شا. يلا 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 سيري، احنا جايين. الرق الرق. شا شقل شقل. المتتبعين لبن راه عمرتو بزاف، غير الله يحضر السلامة من شي حديثه. شبرين الرق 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 الرق. شا شبرين شبرين. شبرين الرق الرق. شبرين شبرين. اجي قدر بالحماره يا اجي. الرق ضرب الحمار، ضرب الحمار، رجع هكا، رجع يدوز هنا حدا البقرات. غادي نهز هذا له باش نقطعوه غير بالشاكوه. ضربوه ضربوه، رجع لاجي. الرق غتبغي بشوية الحمار. لا هذاك الاخوات عندك تحرق غير شوية. ها انتم يا المتتبعين ديالي، والله الا عييت بالعواد. راه هادشي اللي عط الله، راه داكشي اللي قطعنا البارح هو هذا. ها انتم شفتوا. ايوا الله يجعل بركة هادشي باش غادي نسخنوا ان شاء الله في هاد الشتيوه. يلا تبقاو على خير حتى الغدا في اليومية جديدة او روتين جديد، وما تنساوش الدعم ديالكم ليا والاشتراكات باش نزيدوا ان شاء الله الرحمن الرحيم عفوا للقدام، والعائلة ديالنا تكبر والقناة ان شاء الله تبان. والله يجازيكم بخير كاع كل من هو اللي ساهم في هذه القناة، كبير ولا صغير، داخل الوطن من خارج الوطن. فيعني كنشكركم من كل قلبي، الله يعاونكم حتى الغدا ان شاء الله. تبقاو على خير.